لمتعة القلب والفؤاد، حبه في القلب والأدب، سود العين والشعر الأسود، ضياء الجمال فوق المقاعد، تودد وتوادع ومنظري، مفخر الكلام ومفخر الجمال، ومتعة العشق والأمال، صوت السعادة والسؤدد، هنيئا لمن فيه مفخرة أنف، جديدها المحبة الجد والأدب، لولا جديد أنف ما سمعنا سعيد الناس أطفف، أصطفى البريء محبة القلب والفؤاد، لمن قرأ وسمع جريدة أنف بجديدها محبة لبست الجديد، محمد في أريكا فوق الأريكة والحصير على الأنهار، مفخرة الجمال في كل تواضع واحترام. جديد أنف محترمة. جديد أنف إيه جديد أيه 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 أستاذة ديالنا خديجة. تحياتي من أهل جديد أنف الأخيار، من محمد إلى أعز الرجال الكرام، أعز الرجال من جعل الجمال على اليمين، وجوه المتعة والعنوار، سلام للون الأسمر، وجه القلب والوجه الأبيض في الخمار الأسود، جمالها خديجة خدود الورد والياسمين، جوهرة القلب واللسان، جمالها أضاء المكان، جوهرة لا تباع بالمال، في دالها دواء لكل داء، ضياء القلب والفؤاد، في تائها تهتاء الغزال، لولا خديجة ما كان الجمال في قيمة الدجى والأمال، هنيئا مريئا لأهل الطبيعة في هذا المكان. دري مصعب. تحياتي لحبيب القلب مصعب، صوت السعادة والأدب، اسم الصحابة الأخيار، متعة ومكارم الأخلاق، صفاء الذات والقيم، في العين عطر وعيد، دواء القلب وبحبوح الجمال، ذاك مصعب لولاه ما صعدنا من الصعوبة من أطاطا إلى أريكا لنرى أجمل الجمال مصعب. فاطمة. فيا في الروح والريحان وطهارة القلب واللسان، أفاطم طيب المسك والريحان، جمالك أضاء العيون، إذا قال الشاعر أفاطم مهلا بعد هذا التدلل، قلت لها لأجلك تدلل الجمال فوق الجبال، طيب القلب واللسان، بل لن تكون فاطمة لا قيمة لطيبه ولو كان من الهند واليمن. شنو تقول عن ناس ورززات؟ أهل خير وتواضع وجمال، من تشكى إلى أقويم وإلى إغرمي، محبة ورززات لا تنسى بالقلوب، لنور واحد وإثنان، لهوليود العالم الأخيار، جمال الرباط والجبال، محبة ورززات زينة النسوان والرجال بالعشق واللون الأسمر. ناس سكورة. رأيت جمال الطبل والعشق والافتخار، لولا سكورة ما رأيت السعادة والسكون، في سكون الليل والأيام، رأيت الجمال في المقام بيسكني، هذه سكورة لولاها ما كان الجمال بالمتعة والأنظار. ناس بومالندس. بومالندس محبة الجمال والأخيار، لولا بومالندس ما رأيت الرجال بالعشق والنساء الأخيار، لأجل بومالندس زرنا أيام ورزات بالحب والافتخار. ناس قلعة مكونة. أهل الورود وأهل الجمال وملكة الجمال، أهل محبة الورود الأخيار، الورد في أفواههم قبل الأشجار، والورد في كرامهم الأخيار، قلعة مكونة الأخيار لها التحيات في كل مكان. ناس مسمرير. محبة العشق والعنوار، لولا مسمرير ما كان الجمال يمر بالعشق والتمير، صوت السعادة والمحبة والافتخار. ناس إيميدر. إيميدر لأجلهم كان العشق والبندري، لولا إيميدر ما تحلو المناظر، صوت السعادة والافتخار، من زا إيميدر زاد المحبة بالعشق والأنظار. تنغير. هي المكان الذي ذكرناه بحلاوة التمر والافتخار وبسعادة الصحراء والرمال والمناظر، تنغير غيرة ومحبة وغيرة العشق والأخيار، ما الذي يزر تنغير ما في غيرة الصحراء بالمحبة والأنوار. تنجداد. محبة الجمال يا زينة الأنوار، جمالهم دائما لبس الجديد، تودد القلب والأنوار، لولا تنجداد ما تجددت الجمال بالقلب والفؤاد. قلميمة. قلميمة كوكب العشق والأمال، لب الغزال في كل مكان، متعة الجمال وزينة العيون، لولا قلميمة ما كان الماء في قلميمة بالعشق والأمان. الرشيدية. راحة البال ومكان العشق في ليلة الأطهار، روع الطبيعة والجمال، مكان أنفود مع الرشيدية لا تنساها، بالرسال زيادة لا تخفاها، هؤلاء هم أهل محبة وأصل ملكنا الأخيار. النيف. محبة الجمال يا نيف الأخيار، يا نيف الأنوفة الأنوار، من لولا النيف ما كان الجمال يأتينا بالمحبة والنقيف. عشيش. محبة العشق العشيشي، صوت المحبة لا حشيشي، صوت المتعة يا إخواني، لولا العشيش
مع تعشي لهذا المكان بالأساس. تزارين. تزارين مكان الحناء الذي لا يهاني، مكان الافتخار والأمان، صوت السعادة والكرم. من لم يحيي تزارين ما كتب الحناء اسمه في أجمل الأيادي. صغروا. صغروا محبة العشق والأنوار، لولا صغروا ما كان الجمال قد صغر الأخيار، وما زين العشق والأنوار. صغر الزلات إن لم نأتي بصغرو، فمن دا يكون لنا جمال التمر. إكنيون. إكنيون هو جمال التوأم الأخيار، محبة الخير والأنوار، كنيتهم على ألسنتهم الأنظار. النقوب. لعجلهم كان انتقاب الكلام وانتقاء العشق والأمال، لولا نقوب ما كان الجمال مداب العشق والأدب. زقورة. زقورة إذا زرناها سلمنا على أهل تنزلين بالعشق والأمال، وسلمنا على زقول زينة المكان، مكتب المحبة والافتخار، لأجل الطاجين واللحم المشوي في المخبز والأخيار، في أعراسهم حضرنا بالاختيار، ولطبرهم قيمة وقصة بمفقوس العشق والافتخار. شي كلمة للمغرب كاملين. تحياتي للمغرب الحبيب، من طنجة إلى القويلة، الذين يعرفون شاعر أوريكا ومن لا يعرفه، لهم منا ألف التحيات وأزكى السلام، ودعوة لأمير المؤمنين، اللهم أصلح دينه ودنياه، اللهم عافيه بعفوك، واشفيه بشفاك، وداوي بدواك، اللهم أصلح واصلح على يديه، اللهم احفظه بالسبع المتان والقرآن العظيم، وبارك في ولي عهده الأمير مولاي الحسن، وسنوي السعيد مولاي الرشيد، وكافة أفراد أسر الملكية الرشيدة، اللهم يا ربي عافيه بعفوك، واشفيه بشفائك، ودويه بدوائك، يا رب بحرمة القرآن العظيم، حقق له ما يريد، إنك أنت العليم الرشيد، فإنه أبو المساكين ومن يعترف بالعلماء وأهل القرآن. يا ربي إنا نسألك أن يقف على القرآن، وأن تغطيه برد القرآن، وأن تزينه بنعمة القرآن، وأن ترفع مقامه في أعلى عليين معالي القرآن. إنك نعم الوارع من النصير، نعم الأمير أنت محمدي، مبخرة الأمراء إلى خياري، العلويين هم العلا والمجدي، ومحمد السالي سيدهم، يا من يريد العشق والافتخار تواضعي. شي ناس على الكلمة، شي كلمة على الناس ديال الجنوب الشرقي خاصة. تحياتي للجنوب كله، وخصوصا الجنوب الشرقي، نبدأه من وجدة حتى نصل إلى تجدادة مع محبة القلب والأمال. وإذا سلمنا على التفاح في مدلتي، زرنا العشق والأمال. أما إذا زرنا الرشيدية مع تنغير، وزرنا المحبة والأنوار، رأينا الجمال يتباهى فوق الأنهار. فهنيئا لمحمد من سجل بأنفه محبة جديد أنفه، أيام المحبة بالعشق والفؤاد. فهذا قريب منا، لأن شاعركم أبو لأربعة يحبكم ويتمنى لكم المقام الأرفع، صوت السعادة والشوق في العين الأدمعي. عاود لي هذيك ديال محمد حيت ما سجلناش. متعة القلب، متعة القلب اسم محمد، حبيب العشاق والفؤاد، سود العين والشعر الأسود، دواء لكل داء، متعة الجمال المؤبد، اسم محمد متعة ومنظري، ضياء العشاق الأبدي، صوت السعادة والسدد، محمد متعة ومكارم الأخلاق، لولا محمد ما رأيت متعة الجمال في هذا الكمال. وفي كلام العشق والأنوار، من تواضع في جبال أغباله كلامهم لا يمل، محمد أعز الرجال، جعل الجمال على اليمين، بطيب القلب بأجمل النسوان والأبناء الكرام. أتقرأنا شي بركة القرآن؟ أفضل ما نقول الصلاة والسلام على النبي الأمين، ونختم بما ختمت به البقرة يا إخواني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من معلم وفقا معصوما. اللهم اجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم،
وتوب علينا انك التواب الرحيم. ربنا عليك توكلنا واليك انابنا واليك المصير. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا المتقين اماما. ربي اعوذ بك من همزة الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون. ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. جزاكم الله احسن الجزاء. اعذرونا ان قصرنا في حقكم، ولكم من اريكا فوق الاريكا وفوق الانهار، من سمع تغاريد الطيور على الاشجار وزقزقات العصافير فوق الاحجار، لكم منا ازكى التحيه بمناسبه 2022، ونتمنى نلتقي بكم في كل مره في سنه مره. جزاكم الله الخير والتواضع والسلام. هنيئا مريئا، والى الملتقى ان شاء الله.